شباب، اكثر اشي انا متحمس احكي لكم عنه هو القلاية. تعالوا معي، تعالوا معي هلا. المهم، رحنا اليوم الصبح فقنا نسوي قلاية للأولاد. مفيش ولا حبة بندورة، ولا حبة بندورة، مش حبة ولا حبة. ما عجبنا الوضع. رحنا على الحديقة شفنا ليش حبتين بندورة. طبعا اسمع، مش سامبل هدول، زي قلين طلع. شوف شو بدي اسوي فيهم. بس طلع في ميرمية، في نعنع، في ألف شغلة تانية. مسكنا لنا شوية نعنع بس مشان هيك يغير ريحة الإيد بعد ما تمسك البندورة. عمرك شميت ريحة البندورة الطبيعية؟ ثلاث أرباعنا ما بتذكر. المهم تمسكهم وتدخلهم. وبعدين برضو لقيت ريحة، بدي أسوي يعني بدي أدبر حالي، عرفت؟ قطعنا الريحان، أكلنا بهدلة عليها، بعدين ما في إشكالية. هذا اللي بصير معك يا شباب. بس ليش جايبين الريحان يعني؟ مشان نحطه مع الأكل. بعدين رحت اخذت الولد واشترينا شوية بندورة. طبعا يعني بدفعوك الفوقاني والتحتاني مشان شوية بندورة. كنا هذول بالبلاد نشتريها بعشر قروش، هون بتدفع عليها الفوقاني والتحتاني. بعدين شوية كزبرة وتومة. الكزبرة للعلم بس، يعني الكزبرة بتستعملها مع البندورة إذا البندورة هيك كتير طرية وطعمت بدك تخليها طعمها يكون زي كأنه طازة، زدت عليها كزبرة. هون مضينا السكينة لأنه برضه طلعت السكينة مش ماضية، يعني كله بدي أشتغلكم إياه من الصفر. هي كل المكونات. شوفوا ما أحلى تصوير، شوفوا ما أحلى الأغراض. احكوا لي إذا بدكم هيك نضل نسوي. تمسك البندورة وتقطعها يمين شمال يمين شمال. بحب أحكي لكم مرتي اللي عم بتصور فما إيش تغير، بس يعني هيك عم نحكي. تقطع قد ما بدك بندورات. انا بحسب لكل شخص بده ياكل بندورتين ثلاثة وهذا هو. وبعدين في بندورة صغيرة بحكي لكم عنها بعد شوي. بحب احط فلفل حار. اليوم حطينا فلفل شعطنا الكل قاعد باكل وبلهلت وبعرق وهو عم باكل. بس زاكي يعني الواحد بيستمتع فيها. انا بقول اذا بدك عشان يعني هاي الكمية بحط يمكن تاني مرة نصها، بس مشان الاولاد ما يحكوا اشي. تمسك راس التوم كله، مش سن، مش سنين، مش ثلاثة، مش طقم اسنان، كلياته تمسكه بتفصفصه بتفضي. بعض التومة راح اقطعه صغير صغير صغير، وبعض التومة بخليه قطع كبيرة. الصغير بتخلي الريحة والطعم يطلع فيه، والكبير هو يعني زاكي لما تاكله كلقم. شوف ما احلاه. يا اخي انا بعلمكم كل اشي والله. اعطيتكم كل اسراري هون، كل اسراري. لسه في سر واحد فخم فخم ما حدا بيعرف عنه. تمسك الطنجرة وبتحركها من هون. نحطها هلا على النار. تطلع النار هبرجت، بتحطها قليل، واطي، صغير اللي بدك اياه. تكتر الملح، انا بحبها مع الملح. شوية فلفل صغيرة، فلفل حار ناشف. وبعدين هون هاي يعني واحدة من الاشياء المهمة، نعنع ناشف. زيت نعنع ناشف هذا بجيب خميرتها. معظم الناس ما بيعرفوا هذا الحكي. وبتبلش تحرك. ما تنسى تحط الغطا فوقيه لانه بدك تخلي المية داخله. الملح رح يطلع لك المية من البندورة. شوف ماسكة. طبعا ما تحكي لمرتي اني بستعمل نفس المعلقة. بعدين بقطع هاي تشيري توميتوز. طعم تشيري توميتوز غير شوية فما بخليها تنطبخ معاه بنفس الطريقة. وبمسك الكزبرة هون بحطه معاه. وبزيده للبندورة بعد الطبخ لأنه بدي شوية تغيير في الطبخة. شوف ما أحلى، شوف ما أحلى. يا أخي والله كأني فاتح محل قلايات. شوية ملح، وآخر إشي شوية زيت زيتون. ما بدك كتير، في ناس بيحب يحطوه بعد الطبخ، في حد بيحبوا يحطوه قبل الطبخ. أنا يعني ما عنديش عنصرية للموضوع. هلا هون هاي شغلة غريبة. عم بصفي البندورة ليش يا شباب؟ ما حد سألني ليش. خليني أجاوبكم. إحنا بنحب نشربهم شوربة البندورة. تعرف لما تروح على الطيارة وتشرب شوربة بندورة، هذا حكي فاضي. بحب أحكي لكم إذا عمرك ما دقت هاي الشوربة راحت عليك. بعدين شوف جبت لكم خبز جديد. نفخت بس واحدة. حاولنا كمان مرة نفخت بس واحدة. شو بدك تساوي؟ شربناهم البندورة، أعطيناهم الخبزات، غمسوا أكلوا واستمتعوا بكل إشي سويناه. بحب أحكي لكم بعدها إجا أخو مرتي، أكل ثلاث أرباع اللي عملناه. لأنه حماتي كيفت وأعطته كل إشي وحطت له أربع خبزات. أنا طلع لي خبزة ونص يمكن خبزتين. ما بدي أسمي أسامي طبعا، ما بديش أحكي لكم أنو واحد من إخوان مرتي اللي هيك صار فيه. بس اللي عارف عارف، وصحتين يا شباب.